اهم شيء الفلوس. انتي نبي انت وحق العباس ما حد طيح حظ غير هاي البنية. زين ذاك اليوم انا من قلت المال والبنون زينة الحياة الدنيا وشفتك انت ناشره، شنو التعليقات؟ كمل الايه، كلها متدينه، كلهم يعرفون الايه ولا واحد مطبقها ابدا، والباقيات ابد. عود عبالهم انا ما اعرف، لا كان اعرف مالات الله، بس واحد غير يطبقهن على نفسي. احنا كنا نحكي بغير موضوع وقلت المال والبنون، بويا ما طلعت المال والبنون، بويا المتدينين، بويا سووا، بويا لعبوا لعب المتدينين، ووحده معلقه و6000 واحد مجاوبه. بويا مو هيك، طونا صبر، بس خلنا نفهمكم، طونا صبر. يلا هم ما يحبون الفلوس ابد ابد ابد، ما يحبون الفلوس. واحد كاتب الصحة والعافية، الصحة والعافية ما يريد لها دواء، ها ابو راس المربع، الصحة والعافية. ادري الصحة والعافية والستر، الله قال اسعى يا عبدي، صحة وعافية ان شاء الله علينا وعلى أمة محمد، وعلى أمة محمد أجمعين. ها كلتني وشربتني بالتعليقات، أنا يمك إحذاليك، احنا نعرف بالدين، بس واحد ما يظل يمصرن على العالم وهو ما يعرف شنو وكاسة تعرفه، جاي يتمصرن علي عود شنو عود التزيين وانا مو زينة. المال مو كل شيء بالحياة، والكم للآية والباقيات الصالحات هي ما تفتهم لا نفتهم عزيزي، بس احنا ما نتفلفس ونتفستق وش اسمه ونتدين براس غيرنا. اي الصحة والعافية والستر، انه والأمة محمد كان الصحة والعافية والستر، اذا ما عندك صحة ديما نتعالج شيء شوي، احط راسك بالخيش مثلا وتعالج شيء غير بفلوس، تعالج شيء ايش تاكل؟ يلا العالم تتصدق عليك وتاكل، مو تريد تروح لك الكذا فلان، شلون؟ دكا مشي لو بفلوس، بفلوس، مو صحيح؟ ها؟ شا بعد ليش تاكل تبن؟ يعني ليش عود التصير زين واحنا مو زينين مثلا؟ ليش السقط بيه قدام العالم؟ آسف ما أدري. عليما بعد، عليما نور شو تحطين؟